السلام عليكم ورحمة الله. معكم الورشة. اليوم نتكلم على الفاكيوم ليك. الفاكيوم ليك اللي هو شنو هو الفاكيوم أصلا؟ الفاكيوم اللي هو الشفط اللي يكون عندنا في الانتيك مانيفولد، اللي هو هذا اللي راكب في المداخل البسطونيات أو المحرك الأربعة. موصول ديما نلقوه ببايبات صغار. البايبات هما اللي موصولات هالبجهات، هادو كلهم داخل الفاكيوم اللي هو الشفط. يعني المحرك لما يشتغل يشفط في هواء قاعد. الهواء هذا المفروض يدخل من برا ويكون هواء نظيف. يعني المحرك قاعد يشفط في الهواء من الانتيك مانيفولد اللي قاعد يجي له هواء من البرا. فقلنا عندنا فلتر هواء بيحسبنا كمية الهواء اللي داخله عشان المحرك يعمل عليها قياساته. فالمشكلة امتى تصير؟ لما يكون عندنا فيكيوم ليك، لما يدخل اي هواء بعد فلتر الهواء. فهنا شو بيكون مش محسوب. هذه الدائرة لازم تكون مغلقة. يعني اي تسريب في البايبات، مثلا عندنا واحد من البايبات مقطوع او مش راكب كويس، او تسريب هنا بيسبب زي ما قلنا عندنا شفط، فبيسبب دخول هواء اكتر، هواء اضافي غير محسوب. الهواء ده شو بيسبب لنا؟ ار بي ام يكون عالي، يكون غير ثابت. المحرك يكون فيه تفتفة، ويعني في الحالة الخاملة يكون غير ثابت. اذا الفاكيوم ليك قلنا هي دخول اي كمية هواء بعد حساس الهواء، يعني كمية هواء غير محسوبة. شن سببها او شن اكتر الاسباب اللي تسبب الفاكيوم ليك؟ بايبات هادو بعد الوقت يضعفوا، يتكسروا، يدخلوا بعض الهواء. مرات نفكوا واحد وننسوه، او هذا اكتر سبب شائع. السبب الثاني مرات عندنا من الجاسكت بتاع الانتيك مانيفولد نفسه. يعني هذا الانتيك مانيفولد الجاسكت يكون مش راكب كويس، او الجاسكت حتى بتاع الثروتل بادي، او تكون في واحد من الطروف اللي ركبات في البايبات هذا زي الاي جي ار مثلا، او البريك بوستر. تمام، خلينا نشوف تو كيف نكشفوا عليه. عشان نكشفوا عليه عندنا طريقتين، او اكتر شيء نستخدم في طريقتين. اما عن الطريقة الاولى طريقة الدخان، او الطريقة الثانية باستخدام سائل مثل منظف كربوريتر او ستارتر فلويد. فطريقة الدخان اول شيء. كيف طريقة الدخان هذه؟ نفكوا واحد من البايبات اللي جاي من الانتاك من الفاكيوم، يعني كلها منظومة متصلة مع بعضها. فنفكوا اي بايب، نفكوا البايب هذا مثلا ونركبوه بتوصيلة، ونوصلوه، نركبوه بايب طويل شوية وننفخوا فيه دخان. يعني ممكن نحصلوه عن طريق عن جهاز اللي يولد في الدخان، او حتى دخان سيجارة عادي، او مصدر دخان يمشي، والمحرك مطفي طبعا. فعشان يصير الدخان لما يدخل مفروض يطلع. شوفوا هنا الدخان راح يطلع من الجهة اللي فيها التمزق او فيها التسريب، فبيكون واضح قدام انه الدخان من يطلع. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية اللي راح نستخدمها اليوم ان شاء الله، بنستخدمه كارب كلينر. الطريقة هذه خطيرة شوية لان الكارب كلينر قابل للاشتعال، فردوا بالكم. فالافضل تخدم على المحرك وهو بارد اول شيء، وخلي احتياطك ديما لان الكارب كلينر خطير. ونجو نشوفوا بعد ما شغلنا السيارة. الفاكيوم ليك قد يكون كبير وقد يكون صغير، مرات طب زيادة. يعني البايب هذا صغير جدا يسوي لنا فاكيوم ليك، ومرات تكون في فتحة وتمزيقة هنا بعد فلتر هواء في المسار هذا، فراح يكون كبير نوعا ما. خلينا نوريكم مثلا اذا كان عندنا فاكيوم ليك. تو خلينا نحركه هذا شوية. لاحظت المحرك كيف كان مش ثابت ويتحرك، وكان في دفة واضحة قريب منه. نجو نشوفوا المناطق اللي شاكين فيها، او ناخذوا نسووا نضرب العين نشوفوا المناطق اللي ممكن يكون فيها تسريب، ونجيبوا كارب كلينر ونبخه شوية. مثلا نجو هنا، شوفوا هل صوت الار بي ام متغير او لا. اذا كان تغير معناها عندنا فاكيوم ليك، اذا كان متغيرش ما فيش شيء معناها ما فيش فاكيوم ليك، امور تمام. هنا في السيارة ما عندناش فاكيوم ليك، غير حبينا نوريكم بس. فنوريكم مثلا اذا كان عندنا فاكيوم ليك صغير في الجهة هذه. فك البايب هذا. لاحظين صوت الار بي ام كيف تغير؟ لاحظين صوت الار بي ام كيف تغير؟ هذا لان معناه في فاكيوم ليك. هذا الموضوع كان على الفاكيوم ليك، وكيف تكشف على الفاكيوم ليك. اذا كان عندكم اي اسئله بخصوص الموضوع تفضلوا تحت في الكومنتات. والسلام عليكم.